بسم الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. رحب بكم وين ما كنتوا. اليوم ان شاء الله جيت نخدم معكم واحد الفكرة جديدة، هي عبارة عن DIY كما نقولها. شفتها في واحد الموقع، موقع تاع Pinterest، اللي مازال ما يعرفوش يعني يدخل ليه، اسمه Pinterest. تلقاو فيه كامل الرشامات DIY، يعني كيما تحبوا، اشغال يدوية يعني بالعربية. وهذه الاشغال اليدوية تخدم بالطنيبر، لازم يكون عندك الطنيبر ما تحتاجيش و tissu وراح تخدمي فيه، soit les fleurs ولا la broderie ولا المهم انتي واش تخدمي تخدميها في هذاك le morceau تاع القماش. انا عندي هاد الدائرة هذه وهاد المرمى ما نحتاجهاش، وهاد القماش راح نخدم بها. Donc هنا عندي un brocart، نتوما تقدروا تستعملوا باي قماش راكم حابينه، ساتان ولا velours ولا تول كيما تحبوا. هنا عندي هذا ال morceau تاع البروكار وهذا المرمى راح نبدا نخدم فيهم ان شاء الله. Et puis voilà، هنا راني رسمت un repère. كيما قلت لكم ونعاود لكم، ما كنتش متقيدين انكم تخدموا بالبروكار. انا عندي بروكار شايط لي une chute، راني حنخدم بها. Donc نبدا اول حاجة نبداها من هنا، راح نثبت الخيط. عندي خيط الخياطة ابره عادية ونبدا بسم الله. Les paillettes اللي راح نستعملهم اليوم هما هكذايا، شوفوا كيفاش جايين. نبدا نخدم بهم ان شاء الله هكذايا هكذايا. بسم الله الرحمن الرحيم. هكذايا نبدا اولا هكذا حتى نحكمها plusieurs fois، واحدة اثنين، نعاود نولي قدامها. J'espère برك راكم تشوفوا، الله غالب المرمى كبيرة. هكذا نجي juste قدامها كيما ما فين نخدمو الورد هذوك تاع les paillettes et tout، la même chose. هاد la paillette جديدة شريتها غير اليوم، يعني ما عندهاش بزاف ملي دخلت الاسواق. لو كان يخرجوا يعني العجب تلقاي كلش. وشريتها بثمن يعني كيما ما فهمتش الموزون الاخر، يعني ثمن مليح. شريتها 5000 ل dix grammes. Pour les filles اللي سقسوني شحال شريتيها ولا منين شريتيها، شريتها من البليده. Voilà، donc نكمل معكم هذا الثالثة باش انا نكملها وحدي parce que la vidéo تجي بزاف طويلة، ونعاود نولي لكم ان شاء الله. للامانة هاد الورده مانيش عارفه كامل كيفاش راح تخرج parce que jamais خدمت بهاد les paillettes، mais راح نحاول اني نخرج منها ورده شابه وان شاء الله تخرج لي هكذايا. Donc انا نكمل هاد le tour ونعاود نولي لكم ان شاء الله. Voilà البنات، بعد ما كملت le tour نتاعي شوفوا كيفاش جات الورده، جات ما شاء الله. البنات ناكد ونعاود الا بقات تزغد لكم هكا يعني عادي جدا، ولكن الى يعني خوادي هذا هو يزغد، mais المهم ما طيرش. Donc البنات حبيت تقولوا لي يعني لو كان جيتو في بلاصتي واش راح ديروا لها هنا، واش راح تعمروها. كان يقول لي ندير لها une pierre ولا، انا قررت اني ندير لها هذا الموزون، هذا الموزون هدايا اللي خدمنا به المرة اللي فاتت تاع ال brillant هدايا. حنحاول نطويه légèrement، لو كان نديرو هكا بالك ما يجيش شباب، راح نسيي نطويه ولا نديرو هكذا، نسيي نديرو هكذا ونشوفو. صراحة ما عندي حتى فكرة كيفاش راح نخدمو صراحة. هاد الورده حبيتها برك تخرج لي ورده شابه وخلاص. معليش نديرو هكذايا هكذايا، هذه الاولى. المهم يغطي لي هاد الخيط هذايا. كاين اللي يدير une pierre هنايا، حجره هذيك الكبيرة، كيما تحبوا ديروا. انا ما عنديش، و même لو كان عندي ما حبيتش ندخل les pierres هذوك الكبار، حبيتها تجي كامل مخدومة هكذايا. ندور عليها بهذا الموزون. حبيتكم برك تقولوا لي لو كان جيتو في بلاصتي واش راح ديروا لها لداخل. كتبوا لي في ال commentaire الا شفت يعني تعليق وفكره عجبتني راح نطبقها معاكم la prochaine fois ان شاء الله. هكذا البنات، هكذا normalement تجي شابه. شوفوا هذوك يبقاو يزغدو، c'est tout à fait normal. المهم حكموهم مليح plusieurs fois كيما حكمتهم انا هنايا 2 3 و 4 fois، حكموهم نتوما هكذايا. المهم ما طيرش، le plus important le que ما طيرش، معليش تزغد mais ما طيرش، هذا هو le but نتاعنا. هكذايا نزيد la dernière والسلام عليكم، وكملنا الورده. Et puis voilà، هذا الموزون شريته اليوم، قررت اني ندير هاد DIY هديه كي نخدمها ونعلقها ان شاء الله. حبيت نعلقها في ma chambre، كي نعلقها ان شاء الله راح نوري لكم ال résultat وكيفاش حنعلقها. D'accord les filles، هيا صحة. نزيد une pierre هنايا في الوسط، حجره ولا une pierre ولا الشيء اللي حبيتوه. كيما انا راح نزيد هاد الحجيره هذه، ان شاء الله برك تدخلي في الابره، ما دخلتليش. دوك نشوف حجره واحدة اخرى. هكذايا يا البنات، هكذايا نعاود ندخلها في الوسط هكذا. Hop، نحاول نعدلها هكذايا. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. الى عجبكم تنساوش ديروا لي j'aime، ولا عجبتكم الورده قولوا لي وعطوني اقتراحاتكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام الله عليكم، شكرا.